مرحبا يا جماعة، اليوم محضر لكم أكلة صفيحة خيالية. جيبوا ورقة وقلم وبلشوا اكتبوا المقادير وخلينا نبلش. أول شي رح جيب لحمة تكون مدهنة شوي، ملح، فلفل أسود، كزبرة يابسة، بهارات مشكلة. رح نبلش بفرم البصل. هلا هون أنا مستعمل أحمر، ممكن يكون أبيض ممكن يكون أحمر. وكمان بالفيديو مستعمل أنا فلفلة حمرا وفلفلة خضرا حدة، هذا الشيء اختياري. الصفيحة الشامية أساسها هو لحمة ودهنة وبصل وبندورة ودبس رمان وصنوبر، بس أنا هذا الشيء إضافي، اللي بيحاب يجرب في يجرب هاي الطريقة كمان كثير طيبة. حأخلط اللحمة مع الخضار اللي سويتها والبهارات، وحطهم كلهم بماكينة اللحمة ومرقهم مع بعض وفرون وش على الماكينة. حابب يحط بندورة ناعمة ممكن يمرقها بالماكينة أو يحطها لحالها مثل ما أنا حاطط هون بالفيديو، كمان ما في مشكلة بالنسبة لي. رح أحط البندورة بإيدي مع هون ورح بلش أخلطهم. رح أكيد ضيف لهم شي تاني، رح تشوفوا شو هو هلا. مش تبع دبس الرمان نحط عليها، نسينا نحط دبس رمان. قلت لي ان هنيك عندنا دبس رمان. هيك كت من فوق، من فوق. كت بسرعة، كت بسرعة وكتر. كت كت كبسها معلم. بدك كبسها. بس. نبلش نساوي العجين هلا مشان الصفيحة. طحين، سكر، ملح، خميرة، زيت نباتي. رح نعجنهم تقريبا شي مي شغلة نص ساعة لحتى تنعم معنا العجينة. المقادير كلها رح تشوفوها تحت، رح تكون موجودة بال description، بالشرح موجودة تحت. رح اكتب مقادير العجينة ورح اكتب مقادير الصفيحة كمان. العجينة بعد ما نعمت هلا شو رح نساوي؟ رح نريحها تقريبا شي نص ساعة وبعدين رح نقطعها دوائر ونريحها كمان مرة ثانية نص ساعة ثانية. بس شغلة كثير مهمة، اللي لساته معي موجود بالفيديو، لا تنسوا تعملوا اشتراك بالقناة وتفعلوا زر الجرس، لأنه دائما رح نزل فيديوهات جديدة مشان يوصلكم دائما الفيديوهات تبعاتي. واللي حابب يتابعني على الانستغرام كمان رح احط هلا رابط الصفحة تحت ورابط ال website تبعي كمان رح يكون موجود، ورح احط لكم اسم الصفحة هلا كمان هون على الفيديو رح تطلع. وهلا بلشنا نقطع العجين لقطعة صغيرة مثل ما شايفين. هلا حجم القطعة وحجم الدائرة حسب حجم القرص اللي نستخدمه معنا. رح بلش افتح قرص العجين مثل ما شايفين، لازم تكون مرتاحة وطرية ولا ما حتفتح معنا بسهولة. واكيد بالبيت ممكن الواحد يفتحها بالشوبك، مو ضروري الواحد يفتح بايده يعني. اللحمة بتكون طرية، هذا بسبب الخضرة الموجودة بقلبها مشان تقدر تفرد معنا على العجينة. يعني يا جماعة ريحة بتشهي، يعني بتغوب على القلب مثل ما بيقولوا، خاصة هيك صفيحة طالعة من الفرن، يعني مو طبيعي يعني، وتكون هيك العجينة عم تقرمش والصفيحة واللحمة طرية، خاصة صنوبر بلدي، يا ويلتا. يا جماعة شوفوا لي هالمنظر. آسف بس لازم أقلب الكاميرا يعني. خلينا ندوق يا جماعة هالصفيحة هي مبينة شلالان. خيال خيال بجنن.